كلنا نرتبط بعلاقات تواصل مع كل. هاي البارحة الساعة 12:15 بالليل. اكيد شفناها، قعدوا وحكوا واعلن، لكن يونس ظرف اللي خلاه يروح الاربيل وما يحضر بالتظاهرات، ولا هو كان عازم انه يجي بالتظاهر يعني. ولا اكو مشكلة بهذا الموضوع، قلت لك ولا يشكل ضغينه عند الاتحاد هذا الموضوع، انه التقوا هاي يعني النجوم احمد راضي او يونس او حسن فرحان او ابراهيم سالم او يونس من يلتقون، هذا ما يصير ضغينه عندنا، بالعكس. لا هم لا ابناء عندك تحسس. لا لا انت اللي رجل متفاهم ممكن. لا ولا اذا يونس محمود اجى يركب موجه، ولا يونس اصلا هو الان يبحث عن موضوع اخر. يونس الان هو عضو هيئة عامة. انا اتساءل يعني، هو دائما نجومنا موضوع مهم جدا، دائما نجومنا يطالبون بتوسيع الهيئة العامة. يا اخي ليش ما تروحون على انديتكم؟ انديتكم انت الان هسه حسن فرحان، انت ما تحدد وجهه النظر. لا لا يعني حسن فرحان، بس انا ما رخصت استاذ حسن، اريد اكون طرف باخر الدقائق. انت طرف انت. لا لا مو طرف، لا طرف، انا رجال اعلامي. لا طرف، انت ما تحدد وجهه نظر كل واحد وين يروح. كابتن ليش ما يروحون اعضاء الاتحاد؟ ليش ما يروحون لانديتهم الفاشلة؟ استاذ حسين هسه الان انت قل ليش ما يروحون لانديتهم الاتحاد؟ حيدر كل واحد ناديه درجه اولى درجه ثانية ويعاني، ليش ما يروحون يصلحون انديتهم؟ كل تاريخ.